هاي يلا سده. بردنا شوي بعد، شوي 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 شوي، هسه شوية بعد شوية. وعيونك يا خاطر مسلم. لا حول الله ولا قوة. يلا هذا عندي اثنين بالكنتور، هن مزنجرات، راح اجيب هنا اطلعهن بعد شوي، هم اجيبهن وياي. مزح، خليهن مزح. ارد الطم لطم اليوم حتى الرضا ما لاطمه. هسه راح النوم. ونبوسك انت الكلك رقيق. ايه خايبو مو شرط شفتك تلوح شفايفي. هذا انت بس الويها واقف من بعيد، وداعتك اشبع واقول لك كافي. ابويا ثابت يا ابويا يكون اصير قنفه هسه ويمك يا ثابت يا طرقاحة الله. يقول يا قلت له انطيني بوسه وقال ما سالت السبب قال السبب خيب ما اخاف اشوف اثر بوسات بي. قلت له بس تعال ما اشوف. اليوم كل يوم تلقيت روحك ثابت. ايوه يعني بشرفك هسه هذا اما تربى على الغريب. لا احنا مو هاي، مو نقول باكر خاف بحادث الدراجة وباكر وما مات. انتقل الى رحمه الله، الله لا يقولها محمد. المهم راح انهب وباكر عقبه ياكل هالدود. مو انا تدري قبرك ابو البيلو ما تدري. اي اكب دبتك وهب وانت ميت وما تدري. اي حقيقة. ليش؟ طمر تريك هسه شوف دربك، شرب لك غلاس شاي، خذ لك حلق حلقين، والعصر ان شاء الله الله كريم ما له غرض. شنو يشربون انتم ويسكي؟ اي دقون زنجيل يا اخوي، بس ذب البنطرون، البنطرون يا اخي والله اذان. هسه العالم وين وصلت، برموده وهذا شو اسمه يعني رتب بالوضعيه وضنا يا اخويا. لا لا شلون؟ لا خوش ابوي يا ابوي. انت ما تنام شني؟ شنو بعد ما جتك النومة؟ هم وطارن العرقات بعد يمك الله الا تروح تهب لك بعد وحده الا شوية، لو تنام لو ماكو. نوب علمنا هسه علمنا. لازم نروح نهف. اي هفوا. طيب. نوب شوف هذا ما يرضى يروح، شوف شو صاير بيه. باع ايش بيه؟ هذا هو خوش يا مزلق. يلا يقول لك لا تحكي والله طيح بلا، والله العظيم تطيح بلا حسه وتهفه هفه كون.